السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحيحتكم؟ العائلة؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. مع هاد الصهودات اللهم اجيرنا حريق النار، عرفتوا تبارك الله الحرارة، وكنفكروا زعما كل واحد اش غنقول لكم، لا اله الا الله صافي. الله ينجينا وينجي جميع امه سيدنا محمد من حرارة جهنم. كنقولوا غير هذه غير ديال الدنيا وما استحملناهاش، فين عاد ديال الاخيرة. ولكن ان شاء الله الهلا يعذب شي مسلم يا ربي، الهلا تحرق فيه شي عظم. صافي البنات، هنا بديت معكم من الصباح، مشيت درت ليوسف ال vaccin. عرفتوا كانوا كيديروا شي اضرابات، ايوا ما درتهملوش كاع. عرفتوا 4 د ال vaccin اللي فاتوا له، والله الا هادي شهر من اللي فاتوا la date ديالو. كنمشي كل مرة كنلقاهم دايرين الاضرابات. واحد النهار مشيت قالت لك راه ما كاينش ال vaccin اليوم، حيت ما حالينش ديك القرعة باش خصنا normal 10 د الدراري. ايوا قلت لها كتضيعوا غير هاد الوليدات الصغار وصافي. خديت له هنا البنات الحليب و Doliprane حيت درتهم له. عرفتوا داروا له جوج د ليباري في الفخذ ديالو، داروا له جوج قطرات في الفم. عرفتوا تعذب البنات، والله الا تعذب. زعما كاينش غنقول لكم، كيعذبوا غير هاد الوليدات الصغار بهاد الاضرابات. شنو ذنبهم؟ قلتها لها، قلت لها زعما كاين normal تحلوا، واخا ديري الاضراب حلوا غير في النهار د ال vaccin ديال الوليدات، راه هكا كتعذبوهم هما. قالت لك لا ما عليهم والو. قلت لها لا عليه، قلت لها باش ديري له جوج ابرات في الفخذ ديالو والقطره في الفم راه بزاف. قالت لك لا ما تخافيش، ولكن تعذب. عرفتو دازت عليه الحمد لله حتى لهاد الصباح، عاد صبح مزيان. طلعت له السخانه وكينازع بحال شي واحد كبير البنات، والله الا تقولوا شي واحد اللي كبير. صافي حتى درنا ال vaccin، ما جينا للدار حتى لديك 12 ونص عاد جيت للدار وعاد فطرت البنات. والله الا خرجت بلا فطور. عرفتو فاش كتنوضي في داك الصباح بلا فطور، عرفتو الراس ديالي بغا يتشق، والله الا راسي بغا يتشق عليا. درت هكا واحد الكاس د اتاي، جبنا معنا شي خبز هكا من الفران، داك الخبز ديال القمح عرفتو زوين، عرفتو فن كاع داك الكحل كيكون زوين، عندهم فواحد الفران كيبيعوه والله الا واعر. صافي جبناه سخون، جبنا معنا شوية ديال الكرموس هكا غسلناه باش نفطروا به. صافي وعمرت براد اتاي بالنعناع. عرفتو صافي الشمس غير تضرب فيك ديال الصباح ديال الصيف، عرفتو شحال صعيبة، خصوصا النساء اللي كيجلسوا في الدار ما كيخرجوش بزاف، فاش كتضرب فينا ديك الشمس ديال الصباح والله الا حسيت بالدوخه، دخت. صافي البنات انا حطيت غير شوية زيت الزيتون هكا، داكشي باش فطرت انا والكرموس. صافي المهم هذا هو الفطور ديالي ودرتو فطر معايا حتى هو. صافي عاد مشى هو تكا وانا دخلت بقيت في الكوزينة، دخلت الغدا والشقه راكو عارفين. والله الا واخا كنت عيانه والله ما ارتحيت، ما كرهتش. صافي ديك الساعة كي نفطر نمشي نعس، مع فطرت retard راكو عارفين هنا شي الوحدة. عاد حطيت انا بديت نوجد الفطور. هنا الكيكه ملي باتت، عرفتوا البنات انا كندير في المونتاج ويوسف ولدي ما بقيتش عارفه اش تنقول اش ما تنقولش. عرفتوا مع قلت ليه اش ندير في المونتاج وانت معاوني، ما بغاش يسكت. قلت ليه ما عندي ماني غندير المونتاج هكا. هنا البنات كنت جابده شوية ديال الغامبه درتها هكا للغدا مع شوية ديال الكالامار، كنت ناوية حتى هو نخليه هكا الغدا نتغداو به، ولكن قلت حتى اللي ان شاء الله وندير به البيتزا. صافي عييت ما قدرتش نطيب زعما كاين حتى هو، ولا قلت غير نقشر شوية د الغامبه وقشرتها كاملة البنات، حيت ملي خصها تجبد من الفريغو خصها دار كاملة، وكانت شوية بزاف. درت بها الغدا ودرت بها العشاء. غنشارك معكم ان شاء الله كلشي باذن الله. الغامبه البنات باش زوينة درتها هكا في هاد الساشيات، دغيا كتذوب، كتحطيها في الماء كتذوب هي الغامبه، هي معروفة دغيا كتذوب ما كتلقايش معاها صعوبة. صافي قشرتها كاملة وغندير بها واحد الشرموله اللي دائما انا كنديرها، كتعجبني ديك الشرموله ديال الغامبه، واخا ما عطيتهاش حقها بحال دائما، المهم جات بنينه ماشي مشكل. مولفه كندير فيها داك la sauce ديال العلب كيجي واعر بزاف كاع احسن من هاد المطيشه، ولكن ماشي مشكل حتى بها جات مزيانه وهكا صحية احسن. عاد صافي البنات كندير شوية د الغامبه هكا كتقلى في الزيت مزيان، وكنزيد عليها مطيشه، كندير شوية د المعدنوس، الثوم، العطريه، مهم العطريه ديروها كاملة حتى التحميره كنديرها فيها، الكمون، ولا بغيتو ديروا الزعتر ديروا الزعتر، كتجي زوينة بالزعتر، كتجي بنينه وما ديرلكش حتى الوجع هكا، حيت هي شوية مطيشه كدير الوجع الواحد اللي ما كيقدرش عنده المصران. صافي البنات هكا كتجي بنينه، ولا الا عاد الا درتوها في الطاجين ديال التراب كتجي حسن عاد بزاف. ايوا درت شوية د المطيشه، درت الدنجال والفلفله، درت شوية ديال الطورطيه، داك الحوت صيفطاتو لي ماما. صافي شوية الزيتون. والله البنات ما قدرت نتغدى، ما نكذبش عليكم ما كليتش كاع، ما قدرتش ناكل براسي. عرفتوا درت غير واحد جوج شدوقه ونخليتهم يتغداو ومشيت نعست ارتاحيت. والله الا نعست حتى اللي عرفتوا ما درت حتى حاجة في الدار، ما نكذبش عليكم ما خملتهاش نهائيا، اصلا كانت صباحها عندي نقية، الكوزينة كانت نقية. عاد درت البنات هنايا شوية البيتزا هنا مع المغرب اللي دخلت الكوزينة، فات المغرب شوية بدا كيطيح الظلام. درت البنات هنايا جوج زلايف ديال الدقيق، الدقيق الممتاز، يعني الدقيق اللي مزيان. درت معاه نص زلافه ديال فينو رقيق، درت معلقه كبيرة ديال الخميره ديال الخبز، مع sachet ديال الزا، انا كندير فيه الزا الحمراء، درت الملح، درت شوية ديال الزعتر، ودرت زيت الزيتون البنات. صافي هذه هي الطريقة اللي كندير، كتجيني زوينة. شفتوا العجينة كي كتجي؟ وخليوها البنات، ما ديروهاش قاصحه، خليوها شوية تكون جاريه، يعني ما تجمعوهاش بزاف، خليوها تكون الخليط ديالكم مطلوق. زدت عليها هنايا شوية ديال الزيت، انا كنجمعها هكا بالزيت في التالي كاع، كنكورها بالزيت وكنخليها ترتاح ساعة حتى ساعة ونص. مع دابا الصيف دغيا كتخمر البنات. هنا ضروري ما نحيدو نعطيو لمريم تشكل داكشي اللي باغية تختار هي. صافي البنات، ها نتوما عرفتوا كي كتجي ديك العجينه، كتجي زوينة. وكنجمعها بالماء دافي، كاين اللي كيديرها بالحليب، انا كنديرها غير بالماء دافي وصافي. المهم كتجي البنات هاد العجينة والله العظيم نتمنى انه تجربوها حيت كتجي زوينة بزاف. صافي حطيت عليها ديك الخشبه، خليتها غير في هذاك ال moule ديال العجانه وصافي. حطيت عليها هكا ديك الخشبه، درت serviette الاول ودرت عليها ديك الخشبة وخليتها تخمر على خاطرها. هنا دزت البنات، هزيت مقلة درت فيها شوية ديال الزيت، كنشحر شوية ديال البصله، شوية ديال الفلفله هكا باش ما بغيتو ديروها. اليوم انا جربت معكم جوج طرق، جربت الطريقة ديال الحوت، يعني كان عندك الحوت ديريها بالحوت، ما كانش عندك الحوت ديري غير الخضرة، غير بالفلفله وبالبصله بشوية ديال الطون والفرماج. عرفتوا البنات البيتزا هي الفرماج، راه يقدر ما يكون عندك والو. انا شفت شحال من وحده هكا كدير البيتزا غير بالمطيشه والبصله والفرماج. الفرماج هي البيتزا، ما نكذبش عليكم، الفرماج شحال ما كان في البيتزا بزاف شحال ما كتجي زوينة. هنا البنات درت البصله، شحرت واحد الحبة ديال البصله مزيان في الزيت، حيدتها. كاين اللي كيديرها خضراء، انا ما كتعجبنيش هكاك، ضروري كنهرسها غير شوية، ماشي راكم شفتوا بقات باقا خضراء، ولكن المهم كندي فيها ونجيبها شوية. هنا درت الفلفله حتى هي قطعتها هكا tranches رقاق وخليتها تشحر غير واحد شوية، يعني ماشي كنخليهم يطيبوا، غير كيتشحروا صافي. كنهرس ديك شوية داك المذاق الخضوريه ديالهم صافي، وكنخليها تشحر حتى هي مزيان. صافي. المهم هادشي اللي درت في البيتزا الثانية. المهم انا غنشاركها معكم كاملين. المهم البنات انا ان شاء الله قلت نبقى نشارك مع البنات كل نهار اشنو كندير هكا باش تولفوا معايا، حيت فاش كنغيب على القناة كنلقى المشاهدة كتهبط لي بزاف البنات. وداكشي اللي قلت ان شاء الله نولي نحط كل نهار les فيديوهات مع البنات. هنا البنات هذيك الغامبه اللي كنت قشرت بالنهار، هذاك الكالامار هكا ضاب على خاطرو، زدت قطعته عاوتاني مزيان. الغامبه ما كنقليهاش، كنقلي الكالامار غير نص قليه، حيت هو غير طاب بزاف كيتكزز، هكا خليوه غير شوية. هنا البنات هذيك الفلفله باقا تتشحر. مريم تتجلس معايا. انا فاش كنكون نطيب خليو بناتكم يدخلوا معاكم الكوزينة البنات، ماشي مشكل، علموا لهم انه السخونيه راها كتحرق، انه شحال من حاجة. بحال دابا انا مريم كتبغي تكتشف، ولكن ما كنبغيش نحرمها، ولكن معايا فاش ما كتكونش معايا ما كتدخلش الكوزينة نهائيا، يعني الا كنت انا واقفة كنخليها هكا تعرف تشوف بعينيها ما فيها بس. صافي البنات. المهم عرفتوا هنا كنتحارب انا وياها، تنقول لها كحسي على البوطه، كترجع لعندي كدير كرسي، ولكن ربي اللي كيحضيهم وصافي، ما عندنا ما نديروا. الوليدات ديال دابا ولا الا ولات فيهم المغنى، الكلمة ديالهم هي اللي كتكمل، وحنا غير بالخاطر وصافي كنسعفوا معاهم. هنا البنات شحرت الفلفله مزيان حتى هي. هنا غنشارك معكم البنات هذا الفرماج، هذاك الازرق اللي ملهيه هذا البنات déjà كان عندي، هذا رائع زوين بزاف اللي كنت خديت ديك المرة قبل رمضان وقيله ولا مور رمضان، قبل العيد ولا مور العيد والله ما عقلت بالضبط. صدق لي واعر، حكيتو درتو في الفريغو. وهاد الماركة الثانية جابها لي بعدا كاين الزوج ديالي حيت صاحبو كيبيعهم، جابوا لي قال لي جربي شوفي لا مزيان نزيد لك منه. كنحكم البنات وكنديرهم في الفريغو كيبقاو عندي، ورخاص ماشي غاليين، راه كيلو ما عرفت والله ما عقلت، غنجيب لكم الثمن بالضبط. كيلو مهم بثمن رخيص بزاف هاد النوعية ديال هاد الفرماج، وكيصدق واعر والله الا اللي كيصدق واعر. صافي البنات هنايا ديك الصلصه باقا عندي ديال اللي كنت خديت من مرجان، باقا عندي كندير بها البيتزا وفنه ما عمرها ما غتخطاني، وما غنبقاش ندير ديال الدار حيت صدقت لي زوينة بزاف كاع، وكتسهل عليا البيتزا. البيتزا كتعكز بديك الصلصه فاش كديريها في الدار المطيشه. هنا البنات كندير كمية ديال 2 معالق هكا كبار عليها وكندهنها كاملة. البيتزا ديالي هكا دلكتها وثقبتها كلها بالفرشيطه كاملة، كندوز عليها كنتكيها هكا بال fourchette صافي، وكندهن مطيشه وكندير البنات الفرماج. الفرماج في الاول هذه ديال الحوت كندير فيها الفرماج بكمية. هنا البنات غتشوفوا الفرماج، انا كنحكو في ديك الحكاكه اللي رقيقه. صافي البنات، واخا يكون عندك غير شوية د الفرماج كيعطيك الكمية اللي زوينة على ديك الحكاكه الغليظه. صافي، وما تبقوش تحكوها في اللي غليظ، حكوه في اللي رقيق. هانتوما هنا كيبان لكم انا مكثره، ولكن راه غير طرف د الفرماج عرفتوا شحال خرج لي، ولا ما شاء الله خرج لي بزاف. هنا كندير شوية د الكمية اللي شوية كثيرة في الفرماج. راه عرفتوا البنات غير 20 درهم د الفرماج راه كيتباع في الحانوت بالعبار 20 درهم، يدير لك جوج بيتزات كبارات يعمرهم لك والله. هنا البنات درت شوية د الكالامار هكا فوق البيتزا، هنا مريم يد بيد، ولكن كنخليها وليت كنبعدها حتى على خوها هكا زعما كيفاش تبقى معايا في الكوزينة باش تخليه، حيت ولات كتزعم كتبغي تهزو كتبغي تلعب معاه. ايوا كنقول تجلس معايا في الكوزينة حدايا ما فيها باس. صافي البنات، هنا درت شوية ديال الكالامار هكا، وغادي نزيد فوق منه الغامبه وندير شوية ديال الطون. صافي البنات، المهم جات بنينه والله الا جات زوينة بزاف. هاد العجينة هادي انا معتمدة عندي، كتجيني رائعة. صافي البنات، وكنشكر البنات اللي دخلوا عندي بزاف، كنقول لكم الهلا يخطيكم، الله يحفظكم وشكرا لكم. البنات اللي دائما معايا حتى نتوما كنقول لكم شكرا لكم. المتتبعات ديالي الوفيات اللي ما شاء الله كيتفاعلوا مع الفيديوهات ديالي، كنقول لكم شكرا، الله يحفظكم على الكومونتيرات الزوينات. كيدخلوا عندي بزاف البنات، وبزاف البنات بغاو الرقم التليفون ديالي. البنات راني حطيته لكم في الفيديو ديال الدار اللي ديال الاصلاحات ديال الدار، راني حطيت فيه الفيديو، حيت كنت حطيت واحد الرقم كان وقع لي فيه الغلط، كنت نسيت واحد الرقم منه درتو بالغلط، وحطيت فيديو اخر راه فيه الرقم ديالي. وما هذاك البنات ماشي ديال النمرة، يعني باش تعيطوا لي فيه الواتساب، دخلوا عندي منه هكا بزاف البنات دخلوا عندي اللي كنقول لهم شكرا لكم الله يخطيكم، ولكن كيقولوا لي راه حنا اتصلنا بك وهذا راه هذاك البنات الرقم ماشي ديال الاتصال، يعني هذاك غير ديال الواتساب وصافي. هادشي اللي بغيت نقول لكم، وكنقول لكم شكرا للبنات اللي دخلوا عندي، كنقول لكم شكرا والله يخطيكم، ان شاء الله يدوم التواصل بيناتنا، وعلاش لا نوليو اكثر من خواتات. صافي البنات، هنايا درت الغامبه وغادي نزيد شوية د الفرماج عاوتاني من الفوق كما قلت لكم، ونعاود لكم البيتزا البنات هي الفرماج، بغيتيها تجيك رطبه وتجيك زوينة الفرماج، وما تعطيهاش الطياب بزاف. البيتزا البنات بزاف الناس كيقولوا كتجينا قاصحة وهذا، حيت كتخليوها البنات في الفران بزاف تيبس. البيتزا كطيب نص طيبة، ما نكذبش عليكم، شوفوا غير ديال الزنقة كي كيحطوها لكم، كيحطوها بيضة كتكون غير شوية اللون ديالها ذهبي من التحت صافي، حيت هي كتدلك رقيقه وكتقبيها كلها بالفرشيط، يعني ما كتديش الطياب بزاف. هادشي اللي بغيت نوصل لكم البنات. صافي، وهنا درت واحد شوية الزعتر، الزعتر كيعطي واحد البنه اخرى هكا البيتزا. والله البنات الا جاتني احسن من ديال الزلقه، قسما بالله الا جاتني رائعة ما شاء الله. هنا البنات هذيك ديال الفلفله حطيت فوق منها غير شوية الطون وشوية الفرماج. هنا كنقول للبنات زعما اللي ما متواجدش عندها الحوت ولا الفرماج بزاف، راه تقدري توجدي اي حاجة. هنا البنات ملي طابت لي البيتزا ديالي عرفتوا كي جات رائعة. وديال الفلفله هنا كنت باقي كطيب، داكشي علاش صورت معكم غير هذه وصافي وقطعتها. هنا البنات بغيت نشارك معكم هذا اللي كنقطع به، عرفتو زوين البنات، راه كيدير شي 40 درهم ولا هذا القطع هذا ديال الموس، عرفتو ما ديك احسن حاجة للبيتزا، حيت هذاك ديال اللي كيترولا اللي كيمشي هكا طويل كيرول لك البيتزا، هذا كي كتحطيها كتقطعي بيدك كيتقطع. هنا راه ما بغاش يتقطع لي حيت غير بيد واحدة، اليد الاخرى كنت كنصور بها. ها انتم البنات شوفوا كي كتجي رطبه، والله الا اللي كتجي كتذوب في الفم قسما بالله. كنتمنى يعني ديروا هاد الوصفة هذه ديال البيتزا، ولا العجينة ديالها كتجي خطيرة. وهنا كيسالي الفيديو ديالي، حتى الفيديو المقبل ان شاء الله، وما تنساونيش ب les likes ديالكم.